أنا دكتورة نادين شقير. كتير عم يسألوني: دكتورة أنا بعاني من الشخير، إيش الحل؟ دكتورة أنا بعاني من التعب والإرهاق والنعاس أثناء النهار، إيش السبب؟ دكتورة أنا زوجي عمل حادث لأنه نام وهو عم يسوق بالسيارة، إيش العمل؟ جميع هاي الأمور اللي انذكرت تتماشى مع ما يسمى بمتلازمة توقف التنفس أثناء النوم، واللي حكينا عنها بالتفصيل في فيديو سابق. زي ما بنعرف، لحتى نتوصل لحل أي مشكلة لازم نفحص إيش السبب. بالنسبة للشخير ومتلازمة توقف التنفس أثناء النوم، الطريقة الوحيدة للتشخيص السليم والدقيق هو عمل فحص النوم، إما في المستشفى في مختبر النوم، وإما في المنزل بما يسمى بفحص النوم المنزلي. حابب تتشخص صح؟ احجز موعدك للفحص اليوم.